السلام عليكم ورحمة الله. محلات سيرين لتجهيز العرائس. هذه خطرة جبنا لكم solde، ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك. هذا الموديلات تاع ال quatre panneaux راهم ديما يجيو لهنا ويقولوا لنا وقت تعاودوا لنا اللقطة تاع العام اللي فات. رانا عاودنا لكم اللقطة تاع العام اللي فات بموديلات top top top. الموديلات هذو رانا درنا لهم solde غير 490 الف. سيليما لبسة ما شاء الله، و les tailles فيه من الصغيرة حتى الكبيرة. روحوا تبعوا معنا الفيديو للاخر، وخاوتي بارطاجيو لنا، ما تنساوناش ما تبخلوناش. او احنا ما عندنا ما نديروا بال partage، يعني ماناش نتجروا في الاعلام ولا في الحوايج هذو. احنا رانا حابين توصل السلعة تاعنا لابعد نقطه، هذا ما كان. خلي الناس يلبسوا. الحمد لله عندنا les clients 58 ولايه، بصح حابين كاين الناس ما لحقهمش محلات سيرين. خلي الناس تعرف واش كاين وواش ما كانش. خاوتي تبعونا ال live للاخر وما تنساوناش abonner partage. بسم الله خاوتي، نعطيكم الموديلات نقربوهم لكم. ما شاء الله قطيفة royale 450 غرام مثقيله هذيك. دوك نعطيكم القفطان ثقيل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تحفة تحفة بالحجره الحرة، cintré évasé، les manches chargées. حتى كل موديل فيه six couleurs وفيه les tailles، يلبس grande taille هذا حتى 3 XL. مرحبا بكم عندنا. هذا كما رانا نعطي لكم موديل، زيد نعطي لهم جميل، ما نطولش الفيديو parce que نديرو فيديو صغير برك. عندنا هذا الموديل ثاني سيليما، ربي يبارك، الرشمه تاعو top top top، حتى الوانه كامل كما راكم تشوفوا خاوتي ما شاء الله. هبط راهم يشوفوا الرشمات تحت جمال، والسومه راهي غير 490 ما شاء الله ما شاء الله. حنا لبسنا لكم غير 3 موديل وهو فيه واحد 6 موديل ما شاء الله. خاوتي كيما راكم تشوفوا خاوتي، الحانوت تاعنا راه متواجد في حي مي 14 ولاية سطيف. رقم الهاتف 05 55 64 74 43. عندنا هذا ال numéro فيه فايبر واتساب. اللي خاصته الجمعة بالجملة، اللي خاصته السلعة بالجملة ولا بال détail، مرحبا بكم عندنا. التوصيل ماهوش متوفر خاوتي، التوصيل راه متوفر غير في ال quantité، حبه وزوج ماناش نديرو في التوصيل، سامحونا برك خاوتي. كيما راكم تشوفوا خاوتي، كل موديل وعنده رسمه زي خلاف. خاوتي نكمل لكم الفيديو تاع ال quatre panneaux، وعندنا مفاجاة في البيجاما، تبعونا الفيديو للاخر. خاوتي بسم الله، كاين هذا الموديل ماناش معلقينو، شوفوا ربي يبارك، شوف ما شاء الله خدمة top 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 كيما راكم تشوفوا. شوفوا القطيفه تاعو خاوتي، شوف ما شاء الله هذيك الثقيلة هذيك 450 غرام. عندنا هذا الموديل ثاني ربي يبارك، وكل الوان فيه les couleurs، انا نعطيكم في الالوان تاعهم كيما راكم تشوفوا خاوتي، top top top. زيد جمال، عندنا هذا الموديل ما عقبناه لكمش بالمانكا ما شاء الله ثاني، هذا يعيطوا له القناوي. حل مليح يشوفوا les quatre panneaux، حل. ما شاء الله خاوتي، ها كسل. هام les quatre panneaux تاعو ما شاء الله ما شاء الله، تحفة تحفة تحفة. راهو tellement عريض بزاف ما قدرتش نحلو كامل. راه جمال بما ما فهمتوش الفيديو، حتى les manches راهم chargés كامل خاوتي. يا كاين ثاني عندنا هذا الموديل ربي يبارك، ها خاوتي شوفوا لنا الموديل هذا تحفة تحفة تحفة. والسومه غير 490. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، كاينه مفاجات خير من هذه. جمال قدم لي هنا هكذا برك، احكم تشوف هكذا. شوفوا لنا خاوتي، شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، موديلات ربي بارك ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا، وكل لون ينسيك في لون واحد اخر. هذو خاوتي راهم ثاني 490 الف، رانا درنا solde الخطرة اللي فاتت وزدنا نحينا لهم 100,000. هذه راهي 490 الف. شوفوا ربي يبارك، شوف هذا deux panneaux بصح la charge ما شاء الله كيما راكم تشوفوا في les manches، قطيفة royale 450 غرام. كيما عندنا هذا ال motif ثاني، ها خاوتي ما شاء الله. وتبعونا الفيديو للاخر. و partagez خاوتي، ما تبخلوناش. سومه غير 490 الف. خاوتي، كيما جبنا لكم هاد l'affaire، راهم اللي شراو علينا اليوم بسومه واحدة اخرى، سامحونا برك، رانا خممنا فيها دوكا، درنا لها غير 190 الف. خاوتي، اللي شراوها علينا فوق ال 250 وفوق ال 270، اسمحوا لنا، رانا درنا لها solde خاوتي، وكيما يقول لك خيرها في غيرها. هام الالوان تاعها نعطيوها لكم، شوفوها، ما شاء الله، تحفة تحفة تحفه، وكل موديل عنده تعميره زي خلاف. هذه راهي غير 290 الف، قطيفة ثاني 450 غرام، top top top، royal، مفينيا 10 sur 10. خفف شوي جماعه. زدنا عاد لهم ال vert، هذه ثاني ما شاء الله، وعندنا موديلات تاع 190 ما شاء الله. خوتي، المفاجأة اللي قلت لكم عليها، هذه هي المفاجأة، البيجاما تاع 290. سامحونا ثاني اللي شراوها علينا ب 290، رانا درنا لها سعر خيالي 160 الف، فيها 6 couleurs، les tailles، 450 غرام قطيفة ولباسة ما شاء الله. السروال تاعها لباس والتريكو تاعها يجي liquette، ما يجيش تريكو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الموديلات راكم تعرفوهم من قبل شحال كانوا يديروا. هذه الالوان فيها ربعه، مازالت كاينه فيها ال mauve وال grenat، ست couleur ات. خاوتي، جبنا لكم موديل ثاني دار حاله في الشتاء هذا ومازال يمشي top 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 top. هذا الموديل اللي كان ب 580 و 550 و70، عند محلات سيرين غير 390 الف، chargé avant arrière و les manches تاعها. سنا نجبدوها لهم جمال يشوفوها. شوفوا خاوتي الموديل، ما شاء الله، ربي يبارك. شوفوا les manches تاعها، جمال دورها، شوفوا les manches تاعها. زيد دور لهم يشوفوا ظهرها. شوف، ما شاء الله، هذه فيها six couleurs و les tailles، ومرحبا بكم عندنا. la taille تاعها تلبس poisson تاع des jeunes filles، ما شاء الله. هذه هنا ال collet تاعها هذا يتحل ويسكر خاوتي حسب الرقبه، ما شاء الله ما شاء الله. خاوتي، راهي زاد دخلتنا كمية ثاني تاع قفطان ال poisson. ال poisson اللي ما لحقتش بيه الخطرة اللي فاتت، راه زاد جبنا منه ما شاء الله. هاو دخل لنا هذا، زاد دخل هذا الموديل، وعندنا هذا الموديل ثاني غير 390 الف، تاع 860 الف غير ب 390 الف.